اقول لك روح من هنا. يابا بس عليك اللي افهمك. فهمني شنو المطلوب مني؟ تليفوني ضاع وقاعد اخابر اخوي. مو مشكلتي هاي. اعرف المشكلة، بس انا الله يخليك تليفوني ضاع. بس شنو المطلوب؟ المطلوب بس تريد تليفونك اخابر على اخوي خليك ياخذني حتى يوصلك انت بطريقك. ما محتاج هاني يوصلني، قالت لك تعال وصلني. عليك بس عليك قولي يا الله. هاي شلون انا بالزواحف؟ انا مو زاحف عليك. لا شنو انت؟ تعال، على فكرة انه الزواحف باوروبا يكملون بالمعارض. وانا شو علي؟ بالكنايس. وانا شو علي؟ بالزواحف. لا بيش امثلك؟ بالورد، بالعطر. هاي شنو؟ هسه مختصر مفيد، شو تريد؟ بس تليفونك اخابر على. okay، راح اسويها مساعدة. اي والله، ما يرضى عليك. الله اكبر، ان شاء الله يوم الجنة. شنو ناس رقم اخوي؟ خذ معاك. ايش عليك، ايش عليك، شنو اسم الدكتور؟ هاي شنو؟ انت مو قلت تليفوني ضايع ودادق على اخويا وانا مغير هذا رقم 77 لك؟ هو هذا اللي قدرك؟ هذا رقم 77 لك؟ هو هذا اللي قدرك يا زاحف؟ يلا امشي من هنا لا اشبعوك طلقات. طبعا. اي. هاي شنو؟ مو عبالك نسوان قبل فقيرات خطيه، شو تسوون بيهم وقت الولد؟ هسه نسوان هسه بعد ماكو فقيرات، كل سكاكين ومسدسات والله. يلا روح منا. راح بيها احمد. لا شبعوك طلقات، يلا منا.